الدرجه شو ترجمه اش دخلني انا مهندية انا ترجمه مولا الدرجه الله يسعدكم لا تشفطون كل مواهبي شوي وحده وحده اعرف انا انسان فول اوبشن ما شاء الله عليا جمال صوت كل شيء اعرف اسوي اعرف هذا الشيء بس لا تشفطوني كان انا حبيبك عسل لا تشفطها كلها لا تحطها كلها في البرطمان دقيقه دقيقه احط لكم اغنيه اول اغنيه هنديه في حياتي حفظتها يا عمراي هذه اول اغنيه هنديه حفظتها في حياتي شغل الرقاصة مرة متعب تتعب الرقاصة تتعب الرقاصة والله يقولوا ما تجيبها بعرق جبينها والله الرقاصة تتعب مسكينة والله العظيم شو رقصت بس شوي تعبت ما بالك هي مسكينة ترقص عظيم ناس تظلم ترى الناس ظالمك يا سبحان الله ناس ضرب البس دوز وفستان اوكي هانا لبست الفستان يا كشخت اي حطيت الاكسسوار شلت الشنطة لبست البراندات كشخت فل كشخة وين اروح قولي لي انتي وين اروح ها أين أروح؟ أنا قشعت ها ما في كلب عازمني ولا كلبة أين أروح؟ الله أعطيني اقتراحاتك الكلام سهل هذا الميك اب شفت التعب والرموش والعدسات والجلوس والهايلايت وبلاشري عندك ساعة ماكسيمم ساعة أحلل به أصور كل الأغاني أرقص عليها بنفس الميك اب أختم أم ترندات تمام وبمزح وبروح أعمل قيلولة اللي طولها يطول يوم كامل أي لا شو استفادت قولولي شو استفادت ها ما استفادت شيء ما أحب القيلولة أيوة قيلولتي ترى طويلة أنا اسمك يا الكذابات أنت وهي أسكتن يا الكذابات أنت وهي من يوم عرفتوني وانت تقولي لي أعزمك ما في مصمع عزمتني دودو حطي أغاني أفراح ليبية شو جايني عريس ليبي جيب العريس بعدين أحطها ليش أعشم نفسي والله العظيم جيني يعشموني على الفاضي والله الناس ما تستحي كل شيء حطي زفة حطيت الزفة ايوه اين المعرس ها اين المعرس من وين اشتريت البيجامة والله ما ادري قديمة اشتريتها ما اعرف وين التكتيكون دقيقة اشوف معلش انا لما اكون مطنوخة عندي فلوس اصير اشتري ما اعرف من وين بس سبحان الله بس اطفر يعني مثلا هلا البقشيش هذه الدراهم اللي بتصير ضايعه ما اشوفها لما اكون غنيه ما اشوفها الاقيها في الارض اصكها باصبع رجلي صغير طيب انقلعي ما تفيديني في حياتي اقسم بالله بس اطفر اصير ادور على هذا القرش الدرهم مثل الكلبه اشمشم عليه يا ربي يلقاه ذاك اليوم لقيته هنا اقسم بالله سبحان الله لا تعرفوا قيمة الشيء إلا المتفقدون دقيقة أنت تشوفون إيش هذا براند عربي كل شيء ديزني معلش عندي ديزني لاند يعني أكيد ما رحت لديزني لاند اشتريتها بس ما أدري أيوة اعطيني فرصة نعزمك لا اسمحي
أنا إنسانة جمالي مبالغ فيه، أخاف الناس تخطف لي، أخاف تطمع في رموشي وعند ساعتي ما أدري الدنيا هذه غلطان. يمكن سنتر بوينة، من هذا سنتر بوينة؟ أنا بعرف بس كندر بوينة. كيف نحفتي دعاء شافطو؟ أقول لكم قصة نحفتي. رحت للمغرب، أمي كانت تكنس كل يوم كل يوم، تدخل علي الغرفة ما في احترام تعرفوا يعني، تبدأ تدخل بالضبط فتصير تكنس الغرفة وتشفطني معها تشفطني معها كل يوم صباح، تاخذ كيلو تاخذ كيلو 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 لين ما خلصت الكيلويات كلها اللي عندي. اجنبين شو اجنبين؟ اذا سبيتني الله يا الله لا الله لا يسهل عليك، الله يعطيك السلال الكلال الحكة ان شاء الله، وما تلقى الاظافر عشان تحك ان شاء الله، تجيك حكة تحت باطك وما والله يقصقص اظافرك ما تلاقي كيف تحك ان شاء الله يا رب، يجيب لك البرغوت والبق وكل الحشرات التكتك اللي التكتك والناموس اذا سبيتني. اما اذا ما سبيتني الله يسعدك. دعا سوي رقية، شو رقية هذه؟ شو رقية؟ مين رقية تاني اسويها هذه؟ طبخه؟ لقيت اقامتك؟ لا والله جالسة متدلعة تتخبى علي يعني، صرت تقول لي خلي يدور علي كل شوية ما يلاقينيش، عشان ما كنت اعطيها وجهين ما كنت اطلعها معايا شخصنتها. يما في دول قاعد قبالي لا احبش، الله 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 على الغزل المروح، شو احبش هذه؟ شو احبك فيها كا؟ اكتب احبك يعني شو احبش؟ يعني نظم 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 احبك، مو في اللغه العربيه يكتبون كا؟ انت ليش تتفسفل وتحط شين والتاني يحط جيم؟ جد جد يعني بس تصعبوا علي، غزلوا علي غزل افهم الله، بش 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 بش، جبتوا لي جفاف فمي من كتر بش بش هادي، احبش ينعلش والله، ما ينشف ما ينشف ريقكم بالشين هاد. دلع يا امي عاده دلع عاده، ايش الدلع الخايس؟ شغلي خلي يدور عليا، مين داري عنك اصلا؟ مين داري عنك؟ تلاقي داور على واحدة غيرك وجالس منبسط وانت جالسة تحطي في الستوريات خلي يدور عليا كل شوي، مثل البقرة جاعرين في الستوريات الستاتيات خلي يدور عليا، ما داري عنك ما داري عنك يا كثير، البنات مثل البراغيث كده كده ينغلون ينغلون، اي ما داري عنك كلبة وراحت فاضي، قلت لك خليه يدور علي فاضي، هو ما حدك ما حد صار يدور على احد، خلاص راح الزمن هذا راح الزمن، انا اقامتي ضايعه ما دورت عليها ما حد، خلاص كلنا طفشانين كلنا طفشانين، فلوسنا يضيعون ما ندور عليهم والله العظيم، يقول يدور علي ما داري عنك الله يسعدك، قومي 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 دوري انت نيكست، أو خليك كده تنتظري مثل الحمار، ها ضيع عليك العمر لا شفتي ولا تشوفتي، فاضي عبيطين انتو العبيطات، انت من وين؟ من كردستان، من المغرب باين، شوف الجمال شوف الدلال، من موروكو مول، يعني تدخل موروكو مول تلاقيني في ضرب البيض. كان حبك من الكويت يا قلب قلبي قلبي احبش، انتو كمان تقولوش شاعر عراقي، حياتي كلها وانا شغل عراقي، رقصت على كل اغانيكم حتى ذبحني الليل، ذبحت صاحبها ما كتر ما غنيتها، ختمت العراق انا ختمتها خلاص،
رقصت على كل أغانيكم، كل أغانيكم، دباتكم كلها قل حفظتها. نغلق دعاء من جزر خاوة خاوة، سبحان الله في كل مكان وكل جزء من الأرض تلاقي المغرب والجزائر يتخانقون، إلا عندي أنا يجوا يحبون بعض. أيوة يتنمرون علي. إيش دعاء أنت في دبي؟ لا أنا في الإمارات. تفتحي بث في الليل، أقسم بالله أنا صايرة صحية وهذا مورطني. أيوة تورط صراحة، والله العظيم تورط، حسيت إن الحياة الصحية مرة طفر. دقيقة أحرج لي أنا في جيزان، شو هذا جيزان؟ إيش برجك العمار؟ لا تسألوني أسئلة مفاجأة، أنا أخاف من الفروض المفاجأة والامتحانات المفاجأة. دقيقة أوف معايا أنا لا تملون. بدكم إليسا أسأل لكم إليسا، بدكم هيفا أسأل لكم هيفا. أنا ما أدري ليش تتابعوني الفنانات، أنا لحالي فيها كل الفنانات. والله العظيم جد أنتم ما تقتنعون، والله العظيم ما أدري شو اللي لقيتوه في التانيين ما لقيتوه فيا. قولوا لي الزين، الميك اب الخقا، رموش حاطة مكترة، عدسات، بدكم غرة حطيت بدون غرة فيه، بدكم صلع موجود، بدكم اكستنشن موجود، شعر طويل شعر قصير، ما أفهم. أغني لكم كل اللهجات، أرقص لكم كل اللهجات، أنا ما أدري أنتم ما تقتنعون. أنا كافية يا جماعة، أنا أغنيكم على كل فنان، أصير لكم أصالة، أجيب لكم حسام وأصير شيرين، أصير لكم هيفا وهبي، أصير دلوعة، ما عليكم، مع أنه مرار تتغدى علي بس أتحمل وأسوي. أعطوني عذر واحد يخلوكم تخونوني مع فنانات تانية. قولوا لي كاش يسوي، كاش يسوي لكم. ها شوف والله العظيم، شو قولوا لي عذر، قولوا لي شو عذركم. دقيقة، حسيت هذا اللوك حق هيفا وهبي. بسم الله، هذه المشاهد قد لا تلائم الجمهور الذي يملك مرارة، إذا كنت شايل مرارتك ممكن تحضر هذا الفيديو كليب، إذا مرارتك موجودة أنصحك أنك تطلع من البت عشان راح تفقع. دقيقة. لا مش عارف. دقيقة جو، أنت سرعت؟ اسمحوا لي اسمحوا لي، شفتوا ليش تتابعون هيفا وهبي؟ هاي هيفا وهبي نسوق الجمعة.